ما كتلبسش الحجاب، كتخرج بين الرجال بلباس شبه عاري، قليلة الأدب، قليلة العفة، وفي الأخير ملي كتجي تقول لها لبس الحجاب كتقول لك الإيمان في القلب. هذا الإيمان هذا ما أمركش بدير الحجاب، ما كيقولكش دير المعروف ونهى عن المنكر. الإيمان شنو هو الإيمان؟ أنت عندك الإيمان في القلب كيقول لك دير التبرج. أو اللي كتجي تقول لي واش شحال وحده محجبة وكدير ودير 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 ودير، وكوني انت قدوة، لبسي الحجاب وكوني قدوة للناس الاخرين يشوفوك مؤدبة وجوينه وزوينه ومخلقه وداخله سوق راسها وتفعل ما يرضي الله. علاش ما تكونيش هكذا؟ ديما كتظلموا الحجاب. راه لا ذنب للحجاب فيما يفعله الفاسقات، ولا ذنب للحيه فيما يفعله علماء الضلال. الله قال لك يا أختي الحجاب فرض عليك، البس الحجاب، ما تقول لي لا الإيمان في القلب ولا فلانة دارت ولا إلا ندار. علاش؟ حيت يوم القيامة غادي تحاسب على راسك انت. اسمع هذا الحديث هذا، إلا ما زعزع فيك والو هذا الحديث هذا، عرف إلا قلبك ميت صافي، غير صلي على راس صلاة الجنازة. قال النبي صلى الله عليه وسلم، صلي على الحبيب، صنفان من أهل النار لم أراهما، وذكر منهما نساء كاسيات عاريات، وقال في آخر الحديث لا يدخلن الجنة ولا يشمن ريحها. واش هذا الحديث ما كفاكش؟ واش هذا الحديث ما كفاكش؟ وكاينة آية قرآنية اللي كتفرض الحجاب، فرض واجب، ما كاينش اقتناع حتى نقتنع حتى. واش انت مسلمة ولا كافره ولا ملحدة حتى تقتنع؟ المسلم اش كتعرف شنو هي المسلم؟ المسلم هو اللي كيتبع اوامر الله وكيجتنب نواهيه. وانت مسلمة كيجيو كيقولوا لك يا فلان لبس الحجاب، كتقول لهم حتى نقتنع حتى كذا، ما مقتنعش كيخنقني. نهار جات كورونا كنتو كتلبسوا الكمامة وتغلفوا، ما كنتيش كتخنق خوفا من الموت، خوفا من فيروس كورونا، ولكن تلبس الحجاب خوفا من الله ما كتقدرش، كنتخنق. اقسم بجلال الله ما كاين لا وكنتخنق لا حتى نقتنع لا والو. نتوما خرج عليكم غير الشيطان، زين لكم الطريق وخلاكم ماشيين في غفلة وخلاكم ماشيين في الطريق ديالو، وخصكم ترجعوا للطريق الصحيح قبل فوات الاوان. الرسول صلى الله عليه وسلم كيقول عليهم المتبرجات لا يدخلن الجنة ولا يشمن ريحها. تخيل معي ما كتدخلش الجنة وما كتشمش الريحة ديال الجنة. شوف ابسط الحاجة، نعطيك المثال بابسط حاجة. يعني كنا ماشيين، كنتي ماشية لقيتي حلوة معريه وحلوه مغطيه، شنو من حلوة غادي تاخذ؟ طبعا غادي تدخل المغطيه، وراه المعريه لا تساوي شيئا، لا في الحلوة ولا في الماديات ولا في اي حاجة. شوف الحلوة ملي كتعريها وترميها دغيا كيتجمعوا عليها النمل، كتجيهم سهلة ياكلوها. كذلك المتبرجة سهلة للتعرض للاغتصاب، سهلة للتعرض للتحرش، سهلة انها تطيح في شي مصيبة. المحجبه ربي كيحميها. الحجاب حكمه، الحجاب فرض من الله، الحجاب كرم الله به المرأة، الحجاب ستر، الله يحب الستر. أجمل شيء في المرأة هو الستر، تكون كتحشم، تكون في هذيك العفة، هذيك الحشمة، هذاك القلب النقي التقي. أما تجي وحدة ما ساوية والو شبه عارية وتقول لك الحق إيمان في القلب، حوايجها الجسم ديالها كله عريان، كلشي كيشوف فيها، والإيمان اش من إيمان؟ انت راك جهنم بعيد.